السلام عليكم، شلونكم جميعا؟ إن شاء الله الكل بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، رح نعمل معاكم الترند الجديد ما بين الكيك والبسكوت، إن شاء الله يعجبكم. هون معانا بيضتين، معلقة من الفانيلا، كوب من السكر، لبين ما يذوب معانا السكر. نص كوب من الزيت، هون بعد ما ذاب معانا السكر هون راح نفضيه بالزبدية، نفضي كل الكمية مشان المقادير. هون معانا 3 أكواب من الطحين، وحسب ما تحتاج العجينة. راح نبدأ نحط الطحين بالتدريج. هون راح نحركهم ونستعمل المعلقة مشان تسهل علينا العجين. نعم. هون راح نبلش نحط كمية من الطحين، راح نضيف معلقة ال baking powder هالمرحلة هاي ونحركهم. هون راح نقسم العجينة بالنص. هون بعد ما قسمناها راح نحط الطحين، نرجع نحط طحين مشان نلم العجينة. حطينا معلقة راح نعجنها. هون حطينا معلقتين وراح نعجن بالشكل هذا. هون العجينة لازم تكون تلزق معانا. هون العجين القسم الثاني راح نحط عليه معلقتين الكاكاو، راح نعجنها. لبين ما تتجانس معانا. هون راح نشتغل بيهم. هون عندي العجينة لازم تكون تلزق بهالشكل هذا، ونحاول نقسمها بشكل متساوي. 4 أقسام تكون متساوية. هون راح نشكلها بهالشكل هذا بعد ما قسمناها على شكل اسطواني بهالشكل هذا. نحاول نخليهم كلهم نفس الحجم. هون راح نعمل بالكاكاو نفس الشي. هون بعد ما رتبناهم بهالشكل هاد جنب بعض بهالشكل هاد، ندمجهم يعني بهالشكل هاد لبين ما يصير عندنا مثل الرول. وراح نمده بهالشكل، شكل طولاني بهالشكل يعني. نحاول نساوي شكله. هون راح نقصها بالنص بهالشكل، نرجع نحط هاي فوق هاي، نحطهم فوق بعض ندمجهم بالشكل هذا. نعملهم الطرفين نفس الشي مشان يندمجون مع بعض. هون عندنا ورق زبدة حاضرينه، هون حاطين عليه شوية زيت، مسحوه بالزيت أفضل أضمن يعني. هون راح نشيلها ونحطها على ورق الزبدة. هون راح نلفها بالورقة بهالشكل، نساوي شكلها. هون راح ندخلها على الفرن. الفرن لازم يكون محمى من تحت للأسفل، يعني 170 درجة حرارته. راح نخليها وبعدها نشوف استوائها. هاي بعد ما طلعناها من الفرن أخذت معانا تقريبا نص ساعة. هذا منظرها. هون راح نزينها بالشوكولاتة اللي ذوبناها بالحمام المائي. راح نحط عليه الشوكولاتة بهالشكل. هون راح نحطها بالفريزر لبين ما تجمد معانا. هاي بعد ما خلصنا، شوفوا شلون صار منظرها. هون جمدت معانا الشوكولا، قطعناها. إن شاء الله تعجبكم الطريقة وتجربونها. ألف صحة وعافية عليكم. لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة. السلام عليكم.